لك اخوي محمود، هاي شبيك؟ شنو انت اول مرة تدبج؟ اشو ما تعرف، عبالك ما ادري تهبش تهبش. اخوي ايش سويت؟ من طلع هالعرس؟ شنو هاي؟ ابني حبيبي، من تجمع راسين بالحلال الك الجنة. انا كنت اريد اسوي عرس جدو سليمان برا على الخضار، بس الجو بارد فالقسمه صارت هنا بهاي القاعة. يا معود سنان، انت دمرتني دمرتني. لو بيبي تعرف والله تتبرى من عندي، تتبرى من عندي. يه لا تحكي لي عن هاي البومه، خلي تولي باوع هاي اليمي مثل الفستق تخبل. عارف اخويا انت كبرت، بيبيتك الجديدة اصغر من عندك، هي راح تبوس ايدك. اي وتنطيها مصروف لها. هلا، ايش دا يصير هنا؟ ها عرس منو هذا؟ سليمان ايش دا تسوي؟ عارف منو دي يتزوج؟ عرس منو هذا؟ والله بيبي احنا هم ما نعرف، قالوا اكو دبشه تعال اجيت، انت هم تعالي. غبي بعد هالعمر تريدني ارقص وادبج؟ شنو شفتني ها؟ والله يا الله، منو هذا اكو جوا الفستان؟ شو خلي اشوف. سليمان؟ هاي انتي الدنيا شقد صغيرة. اويلي شفتي شلون شافنا مرت اللخ؟ يما تفي والله عليك يا شايب، بعد هالعمر جايب لي برا ها؟ اموتك والله اموتك، تعال شو اكسر راسك، تعال. هاي ايش تسوين؟ شبيك تخبلتي؟ تعال شو. يا معودة بيبي اوقفي الخاطر انا، اوقفي. تعال وين تنزل من عندي؟ بيبي دقيقة بيبي. حياتي حبيبتي لا تنقهرين، ماكو عرس يبقى على النص، لان العريس راح اجى عريس بمكانه، اجاك عريس الاخ. دق الطبل يلا عيني. ترا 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 ترتا.